السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه مزيانه؟ الوليدات، العائله، كلشي على ما يرام. كي داير الاجواء عندكم؟ واش وجدتوا شي باع ولا مازال؟ وجدتوا شي طواجن، شي مجامر، القطبان، حتى هما الشوايات، شي عطريه؟ ودابا كرا عام الله ريحه العطريه في السوق كيفاش دايره؟ داكشي غيكون غزال. بلا ما تقولوا عليا، بلا ما تقولوا عليا، دعوشوني. الله عليك يا المغرب، كيفاش داير دابا؟ Les fidèles de Shirifa, je vous souhaite une très bonne santé. Aussi, je vous dis مبروك عشيركم ديال العيد الكبير، مبروك عشيركم البنات، مبروك عشيركم الدراري، مبروك عشيرنا كلنا حنايا. أنا كنحبكم ونبغيكم دائما كما هذا. Aujourd'hui, on va parler des achats que j'avais fait au magasin Action. Et puis j'ai fait aussi des achats dans des bazars pakistanais. Et comme c'est les promotions, il y a des prix intéressants sur des objets ou bien des choses qu'on utilise pour le décor, comme les rideaux, comme les nappes, comme les pots de fleurs, les fleurs aussi. Il y a beaucoup de choses qu'on peut acheter en ce moment-là. Et aussi j'ai fait des achats. انا غادي ندير معكم لا فيديو اليوم ديال المشتريات اللي شريت في مغازان اكسيون، وكذلك درتها في لي بازار هنا، لي بازار تاع لي باكستاني. يعني المغازات الباكستانيين تيكونوا فيهم دي ديكور زوينين للدار، واكثريه دابا كاين تخفيض، تلقى حوايج زوينين اللي ديكوروا بهم. نقولوا الصالون بحال دابا الصالون ديكوري لا طابل تشيلها واحد لاناب زوينه، واحد لو بو هذاك المحبق تاع اللي كنديروا فيه النوار لي غيدو، دوك المسامد الصغارين اللي كنزلقوا بهم السدادر ديالنا. كاينين بزاف بزاف د الحوايج. ايوا غادي تتابعوا معايا الفيديو وغادي تشوفوا، غادي تشوفوا البنات، غتشوفوا الفيديو المشتريات تاع لاله شريفه. غادي نبدا دابا بالشمع، الشموع. زيت هذا طلع لافاني ديال القرفه، ريحه غزاله. هذا تاع القرفه، هذا ديال الورد. J'ai pris là les 3 sortes de bougies, à la vanille, à la cannelle et puis au rose. Donc là je les mets ici. Et puis j'ai acheté aussi celle-là. Je l'ai déjà allumée pour voir comment ça sent. Aroma, c'est très très joli le verre. هذه هي خديتها ديجا، انا شعلتها باش نشم الريحه ديالها، نشوفها كيفاش دايره. شوفوا الكاس تاعها شحال زوين غزال، عجبني الكاس. خديت من هادو اللي كيتشعلوا بالبيل، هادو اللي شاعلين عندي، هادو كانوا عندي 3 وزدت منهم 2، حيت انا عندي واحد البلاصه فاش كنديرهم كاينه البلاصه ديالهم. عندي 3 هنا، عندي هادو 3 وزدت هادو 2، صافي 5. J'ai déjà les 3, ça fait longtemps que je les ai, ces 3 là. Et j'ai rajouté 2 peut-être je les ai, ça fait 1 an et demi que j'ai ceux-là là. هادو عندي 1 عام ونص، عاد زدت عليهم هاد 2. ils sont déjà sur mes anciennes vidéos. الا رجعتوا لي فيديو ديالي القدام غادي تشوفوهم فيهم. شريت هاد لي ديكور، هادو كاين بالكحل وكاين بالابيض، شوفهم تقدروا ديكورو بهم في الدوش او في الكولوار او فين ما عجبكم، ديروا وحده فوق من حدا ولا
كيف ما ولا هكذا ولا هكذا ولا كيف ولا هكذا اخفي كيف ما جو. هادو في الكحل وكاينين في اليد. J'ai pris ces 3 petits ronds comme ça, c'est pour décorer la douche ou bien le couloir ou bien comme vous voulez, ou bien la chambre des enfants. On peut les mettre comme ça, vertical, horizontal, comme ça en biais, comme vous voulez. Comme ça. Ça dépend de votre choix. Là en noir. Et aussi j'ai pris en blanc. Voilà. Aussi c'est la même chose. On peut les mettre comme ça, horizon, vertical, comme ça, comme vous voulez. تقدروا تزوقوا بهم كيف ما يعجبكم، ما ديروهم هكذا عراضين او طوالين، او ديروهم هكا مجنبين هكا، ولا ديروهم هكا كيف ما يعجبكم. انا غير كنقول لكم يعني على حسب الذوق تاعي، على حسب راسي، هذا فهمتوني دابا اش بغيت نقول لكم، على حسب النظريه تاعي. هذه فيها النمر شتي، ومع هذوك الوريضات، وهذه شنو فيها، هذه فيها الوريضه هذه، وهذه هذا كاكتوس، هذا جو بونس تا هو كاكتوس، هذه ورده. اخديت يا سيدي، فوالا يا لالا، فوالا انا نقول لكم اش شريت هاد لي طابلو هادو، عجبوني هاد لي طابلو، هانتوما شوفوهم كيفاش دايرين، ها يديروا 1,60 €، مواصلينش 2 €. شوفوا كيفاش دايرين، ها هذا حيت ليه البلاستيك باش تشوفوه، شتي كيفاش داير، هو واحد اللون ذهبي بارد، ها الاخر هذا باقي في البلاستيك ديالو، شتي وها اللورندو هادي، علاش هادي اللي تتوقف عليها الكادر. Voilà, j'ai pris aussi ces 2 cadres, ils sont très très beaux. Le cadre il est doré fin. Voilà, celui-là j'ai enlevé le plastique, celui-là il y a encore le plastique. Ils sont très jolis. هادو عجبوني مكتبش عليكم. Ça coûte 1,60 €، 60 centimes، 1,60 €. Voilà. Donc j'ai pris 2. Voilà, je le mets là. Ici j'ai pris des miroirs avec des petites perles autour. J'ai pris 4. 1, 2, 3 et la 4e. هاد المرايات خديتهم بربعاهم، 1 € الوحده. عندي هادو اللي طايحين كاينين عندي، فوالا خديت 4. هنا غادي نديكوري بهم شي حاجه، غادي نوريها لكم مازال الديكور تاعها. Voilà les cartes sont très jolies pour décorer. Ça dépend de ce que vous voulez décorer, mais moi je vais vous montrer comment je vais les utiliser. Voilà, je vais les mettre là. Et puis j'ai pris, voilà, les fameuses boîtes. هادو انا ديجا هنا هادو ديجا درناهم في البلاكار. ها هما جيت حدا البلاكار نيت باش نوري ليكم. ها شفتوهم،
ها كاين غزالين هادو زوينين، يعني زوينين، لا قلت لكم زوينين زوينين هاد لي بواط هادو زوينين. فوالا عجبوني. كاينه وحده اخرى هنايا عندي هادو صغارين وهادي كبيره، عجبوني هادو بصح ماشي في اكسيون، هادو ماشي اكسيون، هادي في البازار. انا خديت هادي كدير 3.90€، شريت منهم 4 ها 2 3. نحيد هاد الباب اللي يقنقني في الراس يفلقني في راسي. J'ai dit je vais pousser la porte sinon il va me donner un coup sur la tête. Voilà. هادو شريتهم في البازار. Ça je l'ai acheté dans un bazar. Ça coûte 3,90€. Voilà. Ils sont très bien. Très bien. Voilà. Très bien, très bien. Voilà. C'est ce que je vais dire. J'ai mis des biscuits depuis l'autre jour quand j'ai rangé là. Et les biscuits sont restés croquants. Bien protégés. هادو اللي درت معاكم داك النهار هنا، درت فيهم البسكوي. واحد نيت فيه البسكوي. الله نيت هو. شوف عرفتي بقى داك البسكوي يعني عنده اش خلينا نقول لكم، بقى مهرمش. فوالا مقرمش، ماشي مهرمش، مقرمش. هكا اللي غادي نقول لكم. شتوه راه كنت درتو داك الخضره معاكم. دابا انا ما كناكلش بزاف الحلوه، راه مرة باش ناكل الحلوه. كناكل انا غير الخبز بزاف، الخبز خبز البنات، الخبز. دونك انا شريت هادو. جي ديجي كو جو مونج با بوكو دو غاتو مي جو مونج بوكو دو بان. كنضحك معاكم البنات. شريت منهم 4 لانني غادي نصوبهم. هذاك البلاكار كنت ديجا صوبت معاكم فيه العطريه، والعطريه وغادي نعاودها، غادي نبداها عاوتاني من جديد. تابعوا لي فيديو تاعي، غادي يكونوا حويجات زوينين غادي تفرحوا فيهم البنات. دونك هادو خديت 4. غادي نبدل هذاك الشيء، داك شي ما كاينين الحوايج اللي ما تيبانوش ليا باش ما نبقى انا معكازه ما تنبيش نهبش، تنبي نمشي لحاجه نيشان. طيحتها مشيت نطيح. Voilà, je disais que le placard où on a mis les épices, je vais changer le modèle. Voilà, un petit peu, pas tout. Je vais changer la moitié. Voilà. Donc là, je vais les mettre là. نحيدهم من الطابله باش ما يشتوش ليا بزاف البلاصه. Comme ça, je vais montrer les autres choses. Voilà, j'ai aussi acheté. جيت غبرت عليكم ليه. جبت هاد الشارجور. ماشي مع هذا بوحدو. Voilà. Pour charger son téléphone ou mon téléphone ou bien votre téléphone. Voilà. Celui-là هذا حبل واخا تنقزو بيه. شوف هاد الهضره ما عرفت منين تجي ليا. شوفوا هذا شحال فيه 2 متر ونص البنات، 2 متر ونص، وكتشريه رخيص على المغازه. راه كنشريهم بالثمن في المغازه. نمشي للمغازه ديال سبيسيال تليفون فين تيتباعوا التليفونات وتيلي بوتيك وهذاك الشيء، كنشريه بالثمن. هذاك هذا باش نشارجي التليفون. دونك هذا شريته في اكسيون الى 2 اورو شي حاجه هكاك. فيه 2 متر ونص وصحيح، وكاينين لي كولور زوينين، ولكن انا لقيت غير هذا اللي هكذا فيه 2 متر ونص. لقيته في الاحمر. كاين الفوشيا، كاين البوردو، كاين لو جون بوسان، كاينين الوانات يعني زوينين توركوا. كاينين بصح هذوك صغار شويه على هذا، مي هذا فيه 2 متر ونص هو اللي بغيت انا. شوف الا كنتي بعيده على الشارج فين تشارجي بريز اجي شوف واخا يكون هو تما وانت جالسه هنايا وتشدي تيليفون، ماشي تشدي التليفون. هذا التليفون جامي يكون مبروشي وتشدوه. التليفون ملي تيتشارجا خلوه يتشارجا ويكون محطوط على الارض. جامي تشدو التليفون وهو تيتشارجا. انا نقول لكم البنات ولا تهضروا فيه،
التليفون يتشارجر ويكون بعيد منك حتى يتشارجر، غير اللي يكون قريب ليك الا بغيتي تجيبيه ولا هكا صافي. هادشي اللي بغيت نقول لكم. هلا شوفوا زوين وصحيح وكلشي مزيان هذا. دونك فوالا. اي j'ai acheté aussi un tapis anti dérapant. هذا فوالا كديروه، نقول لكم بحال دابا بغيتو ديرو هنا فوالا لي فورشيت لي كوتو، هنا الموس المعلقه كلشي هذوك الشيء اللي بحال اللي صورت معاكم التيربا، فيه الموس المعلقه الفورشيت داكشي كلشي هذاك الماتيريال. قبل ما كديروا هاد لابواط اللي فيها هادشي كتفرشوا ليها الطابي باش ما يبقاش يزلق. سوبوزون دابا البواطه باش بغيتي ديروها صغيره غادي تبقى تمشي وتجي في التيروار، دوك هادي ما تتخليش يزلق هاد الطابي هادي. وهنايا كاينين كاع اسمهم هادوك المقلات، وهنا دوزان الماتيريال تاع البريكولاج اللي تيديروا الدراري، هذا البانس طونيفيس كلامونيت كلامونيت مسلوكه وهادشي مسمر. انا عزيز عليا هادشي عندي مع هذا فوالا. جو ديزي هنايا كاين عاوتاني الماتيريال تاع الخياطه، شتي كاع لي بواط اللي تيغوار اللي عندكم والمجوره وداك الشيء تقدروا ديروهم فيهم باش ما يبقاوش الصندوقات تمشي وتجي تزلق لكم هذاك الشيء. هذا شحال فيه؟ 1 متر 25 على 45، 125 سنتيمتر على 45 سنتيمتر. عقلوها 125 سنتيمتر على 45 سنتيمتر هي 125. فيه 125 في الطول و45 سنتيمتر في العرض. هلا حنا غادي نشوفوه. هذا هانتوما شوفوا 125 في الطول، وهنايا 45 سنتيمتر. Voilà, celui-là c'est un tapis anti-dérapant. On peut le mettre au-dessus de la boîte, par exemple, dans la couture, dans la boîte à outils, dans la boîte où on met les poêles, ou bien les verres, ou bien dans la boîte où on met tous les ustensiles de cuisine, comme les cuillères, les fourchettes, les couteaux et tout. Ou bien sous le rangement des couverts, voilà, comme celui-là que j'ai mis chez moi. Mais celui-là, il est extensible, il est sur mesure. أنا هذاك اللي درت عندي تيروار، اللي درت عندي كان sur mesure، يعني مزير مع التيروار، ما كاينش علاش ندير الطابي هذا. مي هذا الطابي غادي نديرو في بلايص اخرين، غادي تشوفوه، غادي نديرو في واحد لي تيروار غادي تشوفوه معايا. دونك هذا زوين وما غاليش، فوالا ما غاديش. انا نحطو هنايا هادي البولة اللي تنديرو اون امبول با شير اوسي. هنا هنايا الدونتيفريس باش نحكو سنيناتنا يبقاو بيضين، كولغات فوالا. ça aussi ça c'est dans un bazar 1 euro les 3 مغاربة العود 1 euro بثلاثة هم. هادو راه عرفتوهم نتوما باش يكونوا رخاصين. هذا j'ai acheté ça, j'ai acheté aussi des chaussettes, 3 chaussettes. شريت قشرات، هذا شريتهم زعما للعيد تاع حاولي تنلبس بقاش في الرجليه. Et voilà, j'ai acheté des boîtes rangement frigidaire. Voilà. Réfrigérateur. هادو اكسيون شفتوهم زوينين غزالين، كتشوفوا منهم كل شيء. تشوفوا كل شيء، وتيردوا الثلاجه نقيه زوينه، تيبان لكم كل شيء بحال فيها الدجاج، ما ماشي الدجاج. شتي هادو زوينين. دونك غادي نحطهم هنايا. وشريت
Ça, c'est pour le frigidaire. Rangement frigidaire. C'est connu ça. On peut ranger les légumes, les fruits, aussi les fromages, comme on veut. Voilà. Aussi, j'ai acheté ça. C'est pour le frigidaire. Ça, c'est là-bas vers le fond. Et là, c'est vers le devant. هادو تا هما الفريجيدير. هنايا في القاع ديال الفريجيدير. هنا منين كنجبدوه هنايا. فوالا. شفتوهم؟ تا هما الديسير، المونادا، لي كانيت، اونجي لي كانيت، لا ليموناد، لي بوتي دو مايزينا مايونيز. Voilà. J'ai acheté combien? J'ai acheté 3. Voilà. J'ai acheté 3. شريت 3 منهم. Voilà. La même chose. شفتوهم؟ وشريت وحدة صغيرة. هاي هذه صغيرة عليهم. J'ai acheté 3 la même mesure. Et voilà. Et j'ai rajouté une petite. Voilà. Parce que أنا ملي مشيت للمغازة كان عندي شنو غادي ندير بيهم. كاين في راسي اش غادي ندير بيهم. مشيت كان باش نشوف واش كاين شي حاجة اللي غادي تجيني في ديك البلاصة. دونك أنا كان عندي لا ميزور في راسي. ومشيت وشفت فيهم شحال فيهم لا ميزور ديالهم وجبت الحساب اللي غيجيني نيشان. دونك شريت هادو 3 وزدت عليهم هذه صغيره. Avant de partir au magasin, j'avais dans ma tête la mesure de ce que je veux faire. Donc j'ai pris les 3 et j'ai rajouté une petite. Voilà. Donc, quand je vais faire ma vidéo sur ça, vous allez voir où je vais les mettre. هادو شريتهم غادي ندير معكم لا فيديو وغادي تشوفوني اش غادي ندير بهم. هذا غادي. Et j'ai acheté aussi ces deux-là. Ces petits. هادو صغارين. Voilà. Là c'est le devant. Là c'est au fond du frigidaire. Voilà, il y a 2 ici. Donc j'ai acheté 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. C'est هادو كلهم في اكسيون. هادشي هادو وهادو action. Tout ça, je l'ai acheté au magasin Action. Donc je vais le mettre ici sur le plan de travail. Et je reviens. Voilà, j'ai pris aussi une rallonge. Je l'ai trouvé moins cher. Magasin Action. Bien sûr. Je crois faire 1 mètre et quelques. Je crois 1 mètre 20. Je ne me rappelle plus combien. Là, ici. J'ai enlevé le plastique qui était au-dessus. Donc c'est là. Puis celui-là c'est pour mesurer. On mesure la farine, la maïzena, le lait, tout ce qu'on veut faire pour les gâteaux. خديت هاد المحبق او زلافه كيف ما بغيتو. عندها رجلين هكا ديال العود. شفتو رجيلات زوينين ديال العود لاصقين. ها هي الثمن ديالها 3,79 €. J'ai pris ce bol ou bien ce vase en céramique, ça coûte 3,79 €. Ces pieds-là, c'est 4 pieds en bois, ou bien c'est un cadre en bois. Il est collé contre le bol, voilà. On peut l'utiliser comme un vase, ou bien comme un bol, pour mettre du dessert, ou bien des tomates, ou bien des citrons, ou bien des fleurs séchées, comme vous voulez. هذا نقدروا نديرو فيه بحال دابا
النوار عندي بحال دابا انا هاد النوار غادي غير نوري لكم مثلا عندي نويورات بحال هادو نديروهم فيه كيما هكا، نعمروه بالنوار. هادو غير قلالين، ولكن زعما وريتكم المثال بحال هكا تحطوا فيه النوار تعمروه بالنوار. فوالا ياك. او ديروا فيه بحال دابا الثومه، عندي الثومه هنايا شفتوها، نديرها فيه كيما هكا نحطها، حيت الثومه ديما كتبغي تبقى برا، تحطوه فوق لو بلون دو طرافاي، يعني ديروا به واحد المنظر فوق من بلون دو طرافاي ولا فوق الطاوله في الكوزينه يجي زوين. ولا مطيشه حمراء كتكون فيها هذيك نبيبيطه خضراء هكا خارجه، تعطي واحد المنظر زوين. اولا الديسير بحال شي مشماش، بحال الخوخ، بحال التفاح، بحال الحامض الصفر هو يجي زوين فيه. اولا بحال دابا لي فلور كما قلت لكم هادو، اولا بحال هاد النوار اللي قاصح يابس هذا فيه الريحه. عرفتوا هذا اللي تيتباع، انا دايره في هاد الطاجين دائما. هاد الطاجين هنايا راه كاين عنده ما عرفت شحال هو كاين هنايا، داز في لي فيديو الاولين، غادي يكون عندي شي عام وكثر. وهاد لي فلوغ سيشي هادو كاينين يا اللي كانوا في واحد المحبق اخر عندهم عامين وباقا فيهم هذا الريحه. دونك دابا غادي نشفتو، غادي ندير ليه هكذا، نديرو فيه ونحطو فوق الطاوله نيت. فوالا نخليه كيما هكا. هكذا انا خاصني نزيد فيه مازال باش يكون عامر، ولكن الريحه زوينه. علاش انا دايره في الكوزينه، دايره في الطاجين، ولكن الغطا ديالو ما سداش، دايره ليه بحال كيما هكا نجنباه. شفتوا هذا باش تبقى ديك الريحه نتاع هاد الريحه اللي كتخرج من النوار، حيت الكوزينه كنطيبوا فيها كنقليو، كنطيبوا مسمن، الخبز، القميله، كلشي باش الريحه ما تبقاش في الكوزينه. نتوما فهمتوني. انا واخا كنحل دائما شراج، ديما شراج محلولين، ولكن دايره بحال هادشي تاع اللي فيه الريحه نديرو في الكوزينه باش تبقى ديما زعما الريحه زوينه في الكوزينه. نتوما فهمتوني فين نقول لكم انا. Voilà, j'ai expliqué que moi je mettais toujours des fleurs séchées dans ce tagine. Avant c'était dans un vase, comme ça il absorbe l'odeur de la cuisine, tout ce qu'on fait dans la cuisine. Voilà, surtout quand on fait du poisson. Et là j'ai mis mes fleurs séchées dans ce bol ou bien dans ce vase. Ça sent très très bon. Peut-être je vais rajouter comme ces fleurs là et je vais le poser sur ma table, sur la table du salon. انا بعدا قلت لكم انا هذا غادي نديرو في طابله الصالون، غادي نزيد فيه هاد لي فلور سيشي ونحطو في الصالون. غنشري بحال هذا ونحطو في الكوزينه، ونزيد في هذا ونحطو في الصالون. عرفتوا علاش غادي نحطو في الصالون؟ انا غنقول لكم دابا انا غادي نقول لكم علاش، انا غادي نجيبكم ونوريكم، غادي نجيب لا فيديو هنايا وتشوفوا. هذا عندي هذا، شفتوا هذا لونتين ولا لامبا ولا كيف ما بغيتي تقول ياك، القنديل. هذا القنديل ياك، شفتوا. وكاينين هنا لي فلور تيشبهها ليه ياك. فوالا دونك غادي نحطهم هادو. هذا ملي غندير فيه الشمعه، وهذا غادي نعمر مزيان ميم كولور نفس اللون، وندير لهم واحد لاناب اللي تكون بحالهم. انا عطيتكم دابا واحد الفكره هكا، دابا فهمتوني البنات اش قلت لكم. غادي نحط هذا ونحط هذا وندير لي فلور بحال هذا كولور، نحطهم فوق الطابله في الصالون، ونشوف واحد الشمعه تكون في هاد لا كولور هنا، وتكون واحد لاناب في هاد لا كولور. فهمتوني اش قلت لكم؟ كنحلق على الطاوله زختو الى زاد نهار العيد ندير ليها شويه البروتوكول. انا عطيتكم هاد الفكره البنات باش نتوما ديروا هادشي
باش نتوما تزينوا الطابله وتبقاو ديروا ليها الشيكيه البنات. Voilà, j'ai expliqué que moi, je vais poser cette lampe avec une bougie et je vais chercher une bougie qui sera de la même couleur. Comme ça, et avec des fleurs séchées que je vais rajouter dans ce pot et je vais le poser avec une nappe qui sera de la même couleur sur ma table. Inch'Allah, le jour de la fête. Comme ça, je fais un peu de protocole, un peu de chiqui, un peu de beauté, voilà, dans mon salon. Je vous ai donné maintenant une idée comme ça, vous préparez votre table le jour de la fête. كلنا تكونوا وجدتوا الطاوله ديال الصالون تكون زوينه محلقه وزعما ناضيه وتكونوا نتوما حادقات. راه عرفتكم واش حادقات، عرفتكم واش نتوما حادقات، غير انا كنتشارك معكم هادشي اللي كيضر ليا في الراس تاعي. يا البنات يا البنات يا الزوينات. فوالا اونكور كيسكو جي اشتي. فوالا شريت هادو، هايت مني انا علاش حاطاها منوره هنا باش نقول لكم عليها. شفتوني مني شريتها ياك، ومني درت فيها هاد الافلام شفتوني تا غرستها فيها. شوفوا رجعوا للفيديو. مشيت رجعت شريت هذا قدو فوالا، وشريت هذا صغار منه. هاد لويفيرا هادي كانت فواحد المحبق ديال البتيع بحال هذا بحال هذا هو لهين. دابا ما بغيتش نجبدو ليكم، غادي نفلت الفيديو الا مشيت جبدتو ياك. ودرتها في هذا. هادي شحال عندها هاد اللويفيرا؟ عندها عام وكان حطها فوق من البلاكار. مره فاش كنسقيها لانني انا بعيد عليا الفوق. دابا خصني ديما ندير داك الاسكافو حيت انا قصيره. دونك انا هادي جبتها وقلت غادي نديرها هنا. علاش غادي نديرها هنايا؟ انا غادي نقول لكم علاش. هذا شفتوه معايا كان دايره في واحد الفاز ديال الدجاج، كنت دايره في هذا. انتم غادي تشوفوا كنت دايره في هذا بلا بداك المحبق البلاستيك، كنت دايره في هذا. داك انا هذا حيدتو او حطيتو هنا حتى نشوف اش غادي ندير فيه. وانا كنفكر دائما في واحد ديال الدجاج اللي غادي يبقاو العروق يبانوا منه. ها شفتوا هما خرجوا، شفتوهم كاينين هنا، انا ما كاينينش. المهم هنا وها هو ها هو شفتوه. دونك دابا شفتوه شفتو. دابا العروق كيدفعوا داك التراب، كيدفعوا التراب وكيخرجوا. دونك غادي يبقاو يدفعوا يبقاو يبانوا العروق هنايا كلها من العروق، غادي يبان واحد المنظر زوين. وانا من نهار درتها هنايا كانت هادي، انا غنقول لكم كانت اخر ورقه هي هادي كانت هادي هي الورقه اللي خارجه. وملي درتو في ديال الدجاج خرجت هادي كبيره اللي كتشوفوها. شوفوها هادي، ها هي هادي القديمه خضراء بزاف واللي جديده خضراء بارد. خرجت هادي وهادي انتما كتشوفوها باقا مازال خفيفه مازال. خرجت هادي كانت البارح ملويه حيت انا هادي كانت البارح مفتوله، اليوم اللي تحلات شويه. وهادي اللي صغيره حيت انا هادشي راه رد ليه البال البنات. انا ما كاينش اللي فرقني مع هذا الربيع وهذا الشيء، ما كاينش اللي فرقني معاه. داك خرجات ربعه من نهار رنتها في هذا المحبق هذا ديال الدجاج. خرجوا ربعه بديت يعني اش غادي نقول لكم، خرجوا بواحد الجهد. فوالا هكا اللي غادي نقول لكم. دونك هذا الدجاج زوين كيدخل ليه الضوء، كيشوف الشمس، كلشي. ما كنسقيهاش دائما مره كنسقيها، ما كنعطيهاش بزاف الماء حيت لو عطيتيها بزاف الماء غادي تموت. فوالا هادشي غادي نقول لكم. دونك انا عطيت لكم اشنا هو النتيجه اللي كتخرج الا درتي نواره او الربيعه ديالك في المحبق ديال الدجاج. دونك هذا غنشوف
لي واحد الربيعه كبيره. وهذه درتها شوفي واحد 2 جوغ، هذه درتها هنايا. غادي نشوفها اشنو غادي دير. تتبان لي واحد نباته هنايا صغيره شفتوها، ها هي خارجه. انا غادي نشوفها اش غادي دير، واش غادي تكبر ولا غادي تصغر. Donc moi j'ai expliqué que dans ce pot de verre, quand j'ai mis ma plante, il a fait sortir 4 feuilles. La grande elle est là et les 2 petits ils sont là. Hier elle était pliée, aujourd'hui il s'est un peu ouverte et c'est là la petite, voilà. Donc là elle absorbe beaucoup plus de lumière et ça pousse. La plante elle est bien poussée et elle fait sortir ses feuilles si vous voulez. Voilà, j'étais en train d'expliquer que depuis que j'ai mis ma plante dans ce vase là en verre, voilà, elle a fait sortir des racines qu'on voit à travers le verre. Aussi elle a fait sortir 4 feuilles. C'est là la grande, c'est là, hier elle était pliée, aujourd'hui c'est ouverte, et celle-là aussi. Voilà, voilà, et une petite, c'est celle-là. Donc il a fait sortir 4 feuilles. Depuis que je l'ai mis là dans ce pot, il a fait sortir 4 feuilles. Donc elle a absorbé plus de lumière, plus de soleil, et ça l'a fait pousser, ça pousse très vite. J'ai rien mis, pas d'engrais, rien. De temps en temps je l'arrose et c'est tout, c'est ce que je fais. Je donne par exemple 2 fois par semaine ou des fois même 1 fois par semaine je l'arrose. Parce que si on l'arrose tous les jours, ça abîme, ça fait tuer les plantes. Voilà. اللي عندكم ربيع البنات ما تعطوش الماء دائما بحال هذا يكون في الدار، شويه مره زعما. كاين اللي كيبغي مره في السيمانه، كاين 2 مرات في السيمانه، كل واحد هو. عندي واحد الكاكتوس، ها هي شفتوها هذه، فوالا هذه شفتوها هذا بحال داك الدرق اللي يكون فيه الشوك، هذه ما فيهاش الشوك. قولوا لي زعما نتوما البنات شحال عندها هذه من عام تقريبا. نتوما فكروا مع راسكم وقولوا لي شحال. اللي قالت لي زعما كاينه شحال عندها من عام، غادي نقول لها برافو. عرفتوا هذه شحال عندها من عام؟ عندها عامين وهي هنايا هذه، وما كنسقيهاش، كنسقيها مره في 3 شهور ولا 4 شهور عاد كنسقيها هذه مسكينه. دابا غادي حتى هي غادي ندير لها محبقه بحال هذاك ديال الدجاج، شفتوها؟ واخا الا ماتوا ليها شي وريقات بحال هكا وكبيت عليها الماء في المثل كتخضر كتزيان، شفتوها؟ Voilà, je disais que ce cactus là, il a 2 ans chez moi d'abord. Chez moi, je l'ai acheté chez le fleuriste. Voilà, il a 2 ans, elle n'est pas morte. Voilà, de temps en temps que je l'arrose. Et des fois, quand je la vois tout abîmée, je lui donne un peu d'eau et ça lui donne vie. Voilà. Il est mignon. Je vais lui acheter aussi un petit vase comme ça et je vais la mettre dedans. Voilà, qu'est-ce que j'ai acheté. Et voilà, aussi j'ai acheté 2 plats. C'est dans un magasin, pas à Action. Voilà. 2 plats comme ça. Ces 2-là, c'est dans un bazar. Et puis, qu'est-ce que j'ai acheté encore? Ces 2 fleurs. C'est un décor qu'on peut accrocher au mur, là derrière et là devant, et voilà. Voilà, ils sont là. شريت هادو تا هما، ما شريتهمش في اكسيون، شريتهم في بازار. فوالا. وشريت هاد لي بتيت بواط هادو، عرفتوهم هاد صغاورين هادو، ديروا فيهم لو غاس ولا ديروا فيهم
زيتون ولا شي حاجه بحال هكا، ولا ثومه الا طحنتوها ولا شي حاجه بحال هكا ديرهم تباها في الثلاجه. وي شريت واحد حاجه اخرى مهمه بزاف بزاف، هادي تعجب البنات. هادي شريت هاد الصابون دمان، هذا مقدرش نوري لكم هنايا ما شريتو زوين. هاد الصابون كيرخي في اكسيون، ها هو البنات اللي حداهم اكسيون راه غادي يشوفوه. هذا وهذا بيكربونات، تنيطويي به لا كويزين، صافي بغي لا كويزين بيكربونات فيه. فوالا. وهذا سي انتي كالكير، هذا اللي كيحيد الكالكير. شفتو هادو جوج منقدرش نوري لكم هنايا ديالو، مي الا شفتو الا مشيتو الاكسيون غادي تعرفوهم. غادي تعرفوا هادي ها هي زرقاء هنا، وهادي هي خضراء، وهذا هادشي كلشي الكوزينات زوينين هادو. انا بحال هادو كنشريهم في لي ماغازا، كنشري انا حيت كنبدل، ما كنخليش واحد كل ما خطره كنشري حاجه. مي هادو عجبوني زعما في اكسيون وهما موان شير. هادشي باش نقول لكم على حساب الثمن، زوينين وكينقيو وثمن رخيص. هادي اللي غادي نقول لكم دابا البنات. اش غادي نقول لكم، احنا وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى باش هذا الفيديو تعجبكم وتكون عند حسن الظن ديالكم وتكونوا استفدتوا منها. وكنقول لكم يعني مبروك عواشركم، تعيدوا وتعاودوا، وانا كنحبكم وكنبغيكم. وانا ما غاديش ندير لعنا، ما كنتيش عليكم، لانني ما غاديش ندير لعنا حيت يديا ديما جابيل جابيلي والصابون. وانا فرحانه بالعيد وفرحانه بالحاوليه. هانتوما شعلت ليه كاع الشمع، مازال كاع ما جا الحاولي وشعلت ليه الشمع، هانتوما باش تعرفوا. شفتوا؟ ايوا واش غادي نقول لكم، تعيدوا وتعاودوا وبصحتكم الحاولي. واش غنقول لكم، وإلا شفتوا الفيديو عجبكم ما تنساوش لي لايك، والبنات اللي غادي يدخلوا جداد ديروا ابوني وديروا لي كومونتير. عجبوني لي كومونتير تاعكم، ما نقول لكمش من داك الشيء، مطرطقين زوينين. ودابا حنا البنات وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى باش يعجبكم وباش يكون عند حسن الظن ديالكم وباش تستمتعوا به وباش تستافدوا منه. انه انا الحوايج اللي كيعجبوني وكنبغيهم نشاركهم معكم هكذا. واش غنقول لكم، ما تنساوش ديروا الحناني في اليدين والرجلين. انا ما غاديش ندير الحنه، ما كنتش عليكم ما نكذبش عليكم. انا فرحانه غير بالحاولي. شوفوا شعلت ليه الشمع، مازال كاع ما جبت الحاولي شعلت ليه الشمع. ما خصني ندير شي باروك، ندير واخا غير هكذا، ندير ديك عرفت ديك اللي كنا كنديرو هنا، وحده كبيره وربعه هنايا وعند الظهر هنايا هكذا عند الصباع هنايا غادي نديرها. قلت لكم كنديروها بكري، اللي ما دارهاش هي راه زعما ما فرحانش بالعيد ولا ما عنديش ولا ما ذبحش الكبش. دونك انا غادي ندير بحال هادو. ايوا تهلاو لي فرسكم، وعيد مبارك سعيد وعواشر مبروكه. واش غادي نقول لكم، نتلاقاو ان شاء الله في واحد الفيديو يكون زوين نستافدوا منه. وباقي عندي راه مازال ما كملت الكوزينه، راه انا يلا بديت فيها الكوزينه. دوك اللي تيغوالي شفتوني درت، راه باقي الخدمه مازال كاينه عندي فيها الخدمه. نتسناو الحوايج ان شاء الله يفوتوا، عاد نبداو الحوايج اللي هما الحوايج اللي زعما هما قاصحين. فوالا دابا ملي كاين العيد نديرو يلا دابا نمشيو نسالو الشقه والسوسن وهداك الشيء والتسياق والجفاف، وانتم عارفين داك الشيء كلشي نتاع البلاد هو اللي كندير انا بحالي بحالكم البنات.
les fidèles de la Sherifa. Je souhaite que cette vidéo vous plaira et que vous sortez de cette vidéo avec de bonnes idées. Et voilà, j'espère vous retrouver dans d'autres vidéos ou bien dans une autre vidéo qui sera encore plus intéressante. Et dans une vidéo où il y aura des nouveautés. Et moi, j'ai pas encore terminé tout le rangement dans la cuisine. J'ai pas encore fini mes tiroirs, j'ai pas fini mes placards. Il y aura beaucoup de changements dans la cuisine, Inch'Allah. Je vais partager avec vous tout ce que je fais dans ma cuisine ou bien tout ce que je fais chez moi, Inch'Allah. Je vous souhaite de passer de bonnes fêtes, mais il y aura des vidéos avant la fête, il y aura des vidéos. Je vais poser des vidéos, Inch'Allah. Reposez-vous et prenez soin de vous. Et qu'est-ce que je voulais dire, je vous souhaite un bon mouton. Et voilà, moi, je fête l'arrivée du mouton avec ses bougies, voilà, en couleur. Voilà, je suis contente, j'aurai un mouton, voilà. Yallah, تنقول لكم السلام عليكم، كنحبكم كنبغيكم كنموت عليكم يا البنات يا الدراري يا البنات، كنموت عليكم نتوما في القلب. يلا سلام عليكم.